لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان، فإن التقوى سنام نور الإيمان. واذكروا الله عند كل شجر وحجر واعلموا أن الله بما تعملون بصير، وأن الله ليس بغافل عما تعملون. وقتفوا آثار سنن سيد المرسلين صلى الله تعالى عليه وسلم، فإن السنن هي الأنوار، وزينوا بقلوبكم بحب هذا النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم، فإن الحب هو الإيمان كله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أبا بكر التقي وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعليان الوفي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعظم وأهم وأكبر.